إن الله تعالى عندما خص هذا الشهر بإنزال القرآن الكريم فقد خصه أيضا بنوع عظيم من أنواع العبودية، وهو الصيام. ففي الصوم تطهير للنفس من علائق الدنيا، وتزكية لها مما يشوبها، وتضييق لمجاري الشيطان، لتتهيأ القلوب لاستقبال كلام الرحمن. فرمضان والقرآن قرينان متلازمان لا ينفكان، فإذا ذكر رمضان ذكر القرآن، فهما يشتركان في تحقيق معالم التقوى. فقال تعالى عن الصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال عن القرآن: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.